السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، في هذا الفيديو ان شاء الله غنعطيكم طريقتي في تحضير طاجين الدجاج بالبصله والزبيب اللي كيجي لذيذ بزاف. مقادير جد بسيطه. كنحتاجوا ليه الدجاج اللي انايا غسلته ونقيته مزيان. عندي كذلك 3 ديال البصلات المقطعين شرائح، كاس ديال الزبيب. بالنسبه للزبيب ممكن تزيدوا او لا تنقصوا، كيبقى لكم الاختيار يعني على حسب الذوق. عندي هنايا بالنسبه للتوابل عندي الابزار، ملح على حسب الذوق، عندي راس معلقه ديال القرفه، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم. عندي كذلك قزبر ومعدنوس، انا هنايا غلبت المعدنوس على القزبر. عندي شويه د الليمون مرقد، 2 ريوس ديال الثوم، وعندي كذلك بصله وحده اللي مقطعه مربعات صغار. الوغ هذه هي المقادير كيف كتشوفوا. دابا ان شاء الله نفوتوا لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير، كناخذ واحد الاناء كنحط فيه 2 معالق ديال زيت الزيتون، كناخذ قزبر ومعدنوس والليمون، كنزيد الثوم، كنزيد البصله، التوابل ديالنا عندي هنايا الخرقوم، عندي سكينجبير، الملح والقرفه والفلفل الاسود. صافي كنخلط هذا الشيء مزيان. انا غنستعمل يديا، كنخلط هذا الشيء مزيان. غنزيد شويه د الزيت، عاد غنزيد الزيت العاديه، واحد 2 معالق تقريبا مازال، باش تخلط لي مزيان هذا الخليط هذا. صافي دابا كنحط الدجاج. بالنسبه للدجاج كيف كتشوفوا هنايا انا فلحته، كنحاول ندير فيه الخليط لداخل باش يتشرب مزيان. دابا كناخذ الطاجين كنحطو على النار اللي تكون متوسطه حتى كيسخن لي الطاجين مزيان. كنحط واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، كنحط الدجاج، كنحط هذيك الشرموله ديالو حتى هي هكذا من الفوق. ممكن تضيفوا شويه ديال الزعفران باش كيعطي لنا اللون. كناخذ واحد الكاس ديال الماء تقريبا، انا حطيته في السوبيره اللي شرملت فيها اللحم لان فيها عاد باقي الابزار وداك الشيء، فكنستغلوه هذاك الماء وكنحطو. كنروي الطاجين ديالي. كاس الماء كيكون كافي لان كنغلقو عليه وكيرجع الفار وكيطيب على خاطرو، يعني ما يحتاجش نكثروا الماء. الوغ كيف كتشوفوا هكذا. دابا غناخذ البصله ديالي كنحطها هكذا من فوق. كناخذ الزبيب من بعد ما غسلته كنحطو حتى هو من الفوق هكذا. صافي كنسد عليه وكنخليه على نار مهيله كيطيب على خاطرو، ومن بعد ان شاء الله غنفوتو باش نوريكم الشكل النهائي. من بعد ما كيطيب الطاجين ديالي فكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. كيف كتشوفوا كيجي واقف على المريقه ديالو، كيجي خاتر وفريمون كيجي لذيذ بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتعجب لكم هذه الطريقه. شكرا على حسن المتابعه، ما تنساوش الاشتراك معايا في القناه وزياره موقع الانترنت اللي فيه الوصفات مكتوبه، والى وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.